من جاني الهداية عالم اليقين شئتو يهودا القتال در كهيرا والشاط سسو معجزة وكرموس ينجاب بجبريل مدى في شيخ أصباله وخليل ننبر ها هنا الكون تقدم كيك من جاني الهداية بمرهومي سبسبኝ ላይጠፋ ላይከፋ ሳቢ በላከ ውድል ሰምሮ ታክሞ ልሰባራ ልቤ ዘመናት ቃሉን ሳይበርዝ ደርሶኛል እንደ ደብዳቤ هاهنا الكون تقدم كيك من جاني الهداية መመሪያው እስከ ትንሣኤ ላይቀይር ላይሽረው ሰው ለባሪያው ጠብታ አቅምሶ ሙላው